بالله عليكم تشوفوا حركة السير وزحمة السير في حوارة هذا المساء. يعني لسه الشمس لسه واصلة شارع حوارة الرئيسي اللي هو شارع الموت. وإذا بتلاحظوا هيك منطقة الجسر جنوب حوارة، فمنها حتى زعترة. السيارة بقولوا الأمريكان bumper to bumper. يا لطيف، يوميا هيك. هذه لحد هلا، لحد هلا الطقس ممتاز جدا. يا الله، والله يعز علي ترك البلاد. هذا الشباك اللي دهنته اليوم. وهذه بقول لك الحسود لا يسود، وهذا من فضل ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله. 1934. رحم الله من كتبها ومن بناها ووضعها في مكانها على هذا، في هذا المكان وعلى هذا الحجر. يا الله، وأنا في طريقي إلى الجنانة أسكي، لأنه المي جاي قوية هلا، بالرغم إنه قاعدة مدة ما إجت. بدي أروح من هنا. تحية عالشرم. يا حبيبي ده أنا قلبي معاك. إيه والله معاك. وسهر هاي محضرتهن ام حسين، عاملة زيتون اخضر رصيع بنسميه بلغة حوارة رصيع. وهلا هذه موديل قديم عملناها على الموديل القديم. ايوه، ونخرج من هنا. هذا هو الباب الرئيسي اللي كان كله باب البوابة. باب البوابة. وهذا مكان الحوض الزريعة اللي رجال بلدية بلدنا دمروه بحجة انه معركل السير، سير باصات التميمة وباصات الوليد اللي بمرين من هون، والتركات والجرافات. وقالوا بعد شهر بدنا نزفته. وهي صار لي أنا 4 شهور في البلاد وما حدا زفت ولا حدا عمل. وإلا إن كان بكون هيك الخضار. يا حرام عليكم، والله ما والله ما بتعرفوا صالح البلد أبدا. هلا جيت من هذا الباب. هذه لبست من تحت وطلعت من فوق. بدي ألبس الصندل الثاني. أيوة، هذا الحمام. كلف $1500. بيقضي حاجات الزوار اللي بيجوا على بيتنا بيزورونا، اللي بيجوا بيزورونا في الليل ولا في النهار. بدل ما يمروا من داخل الدار. هذا فيلم وداع، وداع الحارة والبلد. وهذه شجرة دخان جبتها من منطقة جنين، يعني سرقتها وزرعتها هون لأنه أعجبني نوارها. يا حرام، ومين بده يصورها إلي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. تشوف الأرنبي وين؟ هيهم كيفي. يا حرام، بدي أجيب لها خيارة. هاي بتكحف هون طول نهارها، بتكحف هون، صح؟ هلا بجيب لك خيارة بس ارجع. والتين كركع ورقه، هي ورقه على الأرض، ما بنلحق كناسي. يلا يا رب. طيب طيب، يا سلام الغبرة، شايفين الغبرة؟ مشان السيد. هاي زرعتهن وثبتناهن، أحلى من هيك ما فيش. بدل ما يكون كله تراب وغبرة وهذا، بكون شتل وردات. هاي مسكرة أم حسين، واللي اللي أنا جبت المفتاح. إن شاء الله يفتح. لا لا، دائما بتخربش من كثر المفاتيح اللي معي. لا، ونأتي إلى هذا. اهو احنا ماسكين الكاميرا هلا. يا هذا، لا. لا. لا، فيش فايدة.